ما تعرفين تقرين، بس صبر، انا اقرا لك اياها. ما نطلع نفتر بالسياره. ما نطلع، ما في امل، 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 ما في امل. خالة، خالة. زين، اختاري الثانية، اختاري الثانية، اختاري هاي الثانية، اختاري هاي الثانية. بس خلينا نشوفها. هاي سيئة. لا، أنا أول وحدة أختار، أنا هاي. لا لا لا. بالشماعية، بالشماعية. هاي صدق كل يومية 200 دولار. افتهمنا، هسه اعطيك 200 دولار وتعوفيني بحالي؟ لا لا، انا اعطيك، ازيد لك اياها 3 دولارات، بس اختاري. يعني 203 دولار. اي. حلو الكلام. طيني ان مالتش الورقة اختارتها. متأكدة؟ ترى هاي مو زينة. هاي تلعبين ختيالان. اعطيني اياها، اريد اشوفها. هاي لا. تلعبين ختيالان، تريدين لو لا؟ هاي جيبي. 200 دولار، هاي انتي وقاعدة، صدق هاي انتي وقاعدة. ترى دا تجبروني، انا اختارت لي. هاي انتي وقاعدة، هاي مو انتي وقاعدة. ردنا واحدة مو انتي وقاعدة ردنا. شنو هاي؟ بدلتوهن ترى، اعرف هاي الالوات علي. هات، يلا. طيني ان، طيني، طيني، خل اقراها، ايش كاتبين بيها؟ شنو شنو؟ واحد، اثنين، ثلاثة. واخري، خل اسحب وحدة. انا قري لها اياه. لا، اقف اقف، بعدني ما قريتها. اقف، وبعدني ما قريتها. ويانا بيت بيوت. شو بس القرآن انت لا، الثانية شنو هي؟ تلعبين ويانا ختيالان. لا، اثنيناتن لكم. لا خالة، ما يصير، لازم تسويها. تلعبين ويانا ختيالان، قومي. يا ما فيها على العاب ختينا. قومي. تراني كبيرة. حتى لو. بس بالنسبة لرجلي لا، بس بالنسبة لدشداش لكم لا، أنا كبيرة، لا، أنا كبيرة. يتفقون علي وهذا تنزله ويرجع يجي. ها، شنو؟ لازم نسويها هالمرة. يلا، وين؟ يلا. زين، انت نشفتي شعرك من قلت اني نشفي شعرك؟ نكمل الأسئلات. اسئلات.